جميع الناس لعبادته وتسليم وحدانيته والخضوع لعظمته وجلاله والاتباع لأوامره وأحكامه. فمن أجل ذلك بعث الأنبياء وأرسل الرسل وأحكم الشرائع وأنزل الكتب. فمن آمن بالله ورسله وعمل بمقتضيات إيمانه فقد ضمن مقصد حياته وفاز وأفلح. بالعكس من ذلك من لم يعمل بأحكام الشريعة واتبع هواه لم يحقق غاية وجوده وخاب وخسر. وقد قال الله تعالى: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. أيها الإخوة، تفكروا أن جميع ما في الكون مشغول بحمد الله وثنائه ومنهمك في تسبيحه وتقديسه. فقال جل وعلا: تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. ولكن يا للعجب ويا للأسف إن الإنسان ميز بميزة العقل من الله تعالى وأعطي ما أعطي من النعم الوافرة والآلاء المتواترة صباحا ومساء ليلا ونهارا. مع ذلك كله هو في إعراض عن تسبيحه وتحميده. وأليس هذا من الجحود والكفران للنعمة؟ أحبتي في الدين، إن الإنسان ينخدع بالماهي الدنيا كأنه يبقى خالدا فيها وكأنه لا يقرأ عليه الفناء وكأنه لا يرجع إلى الله تعالى. فقال الله تعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. نعم أيها الأحباب، إنكم ترجعون إلى الله وتحاسبون على أعمالكم فيجزى محسنكم عقابا شديدا ويعاقب مسيئكم عقابا شديدا. فقد قال الله تعالى: إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضى لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. من هنا يلزم على كل إنسان أن يفكر في مقصد حياته ويستعد لما بعد الموت استعدادا كاملا حتى لا يندم أمام رب العالمين يوم الجمع من الأولين والآخرين. أخيرا أدعو الله أن يجعلنا فيه من عباده الصالحين وأن يحشرنا في زمرة الأتقياء الأبرار، آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أكتفي بهذا الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. الآن أدعو الأخ محمد حسين أن يأتي بنفسه. يا أيها الإخوان، لكل طالب 3 دقائق فقط، لذلك يجب على كل طالب أن يكمل خطبته في 3 دقائق فقط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.